ابو شكر سلام. زايد الشمري الله يسعد اوقاتك بكل خير. نبي قصيدتك. اي والله علي شوي مرت لي الله يطول عمرك. الله يسلمك، سافرت اللي بعض المدن وطول الليل لقيت هالعالم، يوم قلت اجل انا ابي القهوه بس. يوم يا اصبحت ابي احد هالناس وتقهوى عندهم. يوم طلع من المسجد يمر ما يتحرك احد. الناس نامت نومت كلها. وقول يوم وقول هالابيات يوم فجر فجر بالنور يوم فجر الفجر بالنور وانزح الظلام وافرح الارواح ما راح من ديجور ليل سيف نجر الكيف مكفوف سيف نجر الكيف مكفوف ما يبرم كلام هو رد بالنجر ولا تغير سلم جيل نجري يا اخوتي له قبل 50 عام نطعمه من ورد الهند بالدينار هيل من طرفنا ما تمثنا على نجري ملام مثل السيبة المثله بعيد ومستحيل موالفه وقدره مثل تقدير الكرام بالخطا ميزان هرجي عليهم ما يميل وخويا يرفق بهم بالرحيل وبالمقام ساري من شانهم بدق ماخذ دليل يوم صاب الناس تقليد واختل النظام واختلف ترتيب الايام صار الظهر ليل نشتكي لله رد الوقت والموضوع هام قالوا الموضة حضارة وتبديل المدين انتبه لا تنخدع معمل الذات الغرام تنشغل بالأجهزة والسهر هول مهيل كل عاير بيت تلقى مع الغبشة غلام يضحك الجوال وحده ولا عنده زميل والحفيظ اليوم من لا يلوم ولا يلام طهر عرضه بعمره عسى عمره طويل مدين فرضه ويطلب من الله الختام مرهي يضني صد النجر بالصوت الجميل صوت نجر الماء ويصفق ورغصون العذاب ما يرده عن صد الصوت بقدار طويل نارها ويقف سناها مثل صاروخ ساب صافين جوه وتوه تصحى عقب سيل وشبت المنزل وبيت الشعر عنده يقام يرفع النهب النزل وشبت المنزل وبيت الشعر عنده يقام يرفع النهب النزل من يسبدنا النزير أسود لونه وحوله مغاتير الجهام داخله بيض العواتج عن زلة جفيل طيبها الهم رافع عن روسه بين الأنام أجوديات مثل بس ما نجمة سهيل وارضهم يوجد بها الريم وفروخ النعام يجفل صيد المها يختلط ريم وريم بعض الناس ما يعرف الريل، الريل هو فروخ النعام قالوا ريل. يا جبل صيد المها يختلط ريل من وريل. يا تلقى الناس من عقب تفريغ الحزام مستريح الكيف والصيد يدعي من يشيل. والسلام. صح لسانك الله يعطيك العافيه ابو شكر. زايد الشمري مجلسه اخذنا اللقاء الجميل ونسال الله ان يحفظه ويبارك له. فيما الله رزقه.